ايه، ها اصبحنا واصبح الملك لله. هم زين هسه قعدت. انا راح انزل لامي يسوي لي ريوق. ماما، هاي شنو هاي؟ الباب مفتوحة. ماما، شنو هاي؟ امي ماكو، وين راحت؟ اهو هم عافتني وراحت. يلا، مدام امي ماكو خلنا اروح لصاحبي علاوي على مود نلعب وياه، العب هاني يا طابة. هاي شنو هاي؟ هاي الباب مال بيت صاحبي هم مفتوح. علاوي، علاوي، شنو هاي؟ ماكو احد، ليش؟ اهو يمكن هم طالعين. يلا خل اصعد انام بين ما يجون اهلي على مود اتريق واروح العب ويا علاوي. ايه، اجيت نمت ساعة كاملة. يلا شوي وانا خلنا ننزل على امي. يما، هاي شنو هاي؟ هاي هم بعدها ماكو، بس لا راحوا البيت عمي. هاي شنو هاي؟ صاحبي علاوي هم ماكو، الباب مفتوحة بعدها. علاوي، علاوي، اهو حلو. ما دام تذكرت سيارة ابويا ماكو، هيانها شلون راحوا البيت عمي لعد؟ يمكن عمي يجي اخذهم، وانه بيت عمي بعيدين ب school. الا اروح ل school. ايه، تمثيل، وصلنا هناك بيت عمي. انا اشوف امي ليش تأخروا يمهم. حلو، هلا اطق السيارة هنا واروح عنهم. ها عمو، بابا، هاي لا ابوي ولا امي ولا عمو هنا، يمكن فوق. هلا صعد لهم. هاي هم ماكو احد، هاي ليش؟ يلا خلنا نروح اصعد بهاي العمارة، تعال العمارة اصعد. اكو احد هنا؟ اكو احد هنا؟ اكو احد هنا؟ اكو واحد هنا؟ اكو واحد هنا؟ هاي شنو؟ سمع صوت طلق من هناك من school. بس خلينا نروح لهم. يلا يلا بكي، الله هناك اهلي، خلينا نروح لهم، خلينا نروح ل school. بكي الله هناك اهلي. اي يلا خلنا نطب، خلنا نطب. شنو هاي؟ سلم حالك.